مساكم الله بالخير جميعا. من الأمثال الشعبية المشهورة في دولة الكويت ومشهورة أيضا عندنا في البحرين، المثل الشعبي يقول: أحسب جودي من ورث جدودي، أثر جودي من الموجودي. يقول هاي المثل حق اللي يعتقد أن كرمه موروث من أجداده، ثم يتضح أنه كرمه لا، بس حسب الموجود اللي عنده. هو الجود معناته الكرم، فهو هاي الإنسان اللي يعتقد أنه يعني وارث هاي الشيء أبا عن جد، يعني أنه صفة فيه، تالي لا، يكتشف لا، الجود بالموجود، باللي عنده هو، يعني هذه اعتقاد يعني. فهذا المثل يقولون حق، يقول الشخص يعاتب نفسه ويعني يظن ظن انه شيء ويطلع شيء ثاني يعني. ويعطيكم الصحة والعافية.